مرحبا أصحاب برج الحوت، أتمنى تكونوا جميعا بخير وعلى خير وبأحوال جيدة إن شاء الله. في هذا الفيديو راح أعمل لكم برج، كما قلت برج الحوت. راح نتكلم عن طاقتك وشعورك الحالي، وكذلك شعور الحبيب وطاقته والنواياه المستقبلية تجاهك. هذه القراءة خاصة لشهر لمنتصف شهر غشت إلى أواخر شهر إلى منتصف شهر شتنبر. راح نبدأ بطاقتك الحالية. راح نشوف طاقتك الحالية يا برج الحوت. بالنسبة للطاقة الحالية، أنت محتاج للراحة النفسية فقط، وكذلك تحتاج للجلوس والانفراد مع ذاتك. ومع نفسك، يعني تريد الجلوس لوحدك، لا تريد اختلاط كثير مع الناس. أرى بأنك تشعر بالتذمر وكأنك سئمت من الانتظار، يعني شيء طال عليك انتظاره. تشعر كأنك قليل الحظ. سئمت من التدخلات الأشخاص المحيطة بك وفي حياتك، وبالخصوص العاطفية، منها التي الأشخاص سئمت من تدخلات في العلاقة العاطفية، يعني في أشخاص كثيرة بتتدخل في حياتك العاطفية. هاد الأشخاص سببت لك تعب وإحباط نفسي. هم من نساء، سواء كنت ذكر أو أنثى من برج الحوت. أقصد النساء هي التي حطمت لك حياتك بالسحر، وكذلك الحسد والغيرة. راح أجمع الكروت كي أوضح لكم القراءة أكثر، يعني كي أوضح الطالع. أرى هنا كثير من الشغلات في حياتك. واضح في القراءة الأهل والأقارب. يمكن أهلك أو أهل الشريك هم سبب يعني في الفراق.
أرى هنا بأن أمك تدعو لله أن يأخذ حقك منهم، من هؤلاء الناس. يعني هذا الناس عزيز عليهم يعني يخربوا بيوت الناس. أنصحك بتغيير الجو كالسفر أو تمشي في نزهة قصيرة حتى ترتاح من يعني من ضغوطات النفسية. أرى هنا منكم من تعرض للخيانة من الشريك. واضح العلاقة يعني علاقة ثلاثية. هناك مراقبة من الحبيب أو الشريك المنفصل عنه. هو حاليا يبين لك بأنه غير مهتم وأغلق الموضوع بينك وبينه، لكن يراقبك، ولكن في الحقيقة هو يراقبك في صمت. واضح في القراءة مراقبة. يمكن أن تكون قراءة عكسية. بسبب قلة حظك يا برج الحوت، إذا يعني فرحت يوم وفرحت يعني يوم أو يومين، تمر عليك أسابيع مظلمة وتعيسة، لأن هناك أشخاص كما قلت حقودة تلاحقك ويتبعون أخبارك وخطواتك. ويريدون التعرف عليك أكثر حتى يدمرونك. أرى هنا ناس كثيرة تحب نفسها فقط لا تهتم بالمشاعر، يعني أتحدث الآن عن الحبيب. لا تهتم بالمشاعر الآخرين. الله يبعدهم علينا وعليكم وعلى الجميع. أرى هنا بأنها كثير من الناس يريدونك أن تعيش في حياتك في تعاسة واكتئاب، وهذا سبب الغيرة. أرى هنا الشريك التي منفصل عنه حاليا يفكر فيك كثيرا. في القراءة واضح هذا الشريك حاليا يحبك وعايش على يعني الانتظار، يعني وأنت أرى ما عندك ذرة تفكير في الرجوع إليه، لأن كان بينكم سحر التفريق قوي وأنت مللت من هذه العلاقة. راح أجمع الكروت وأوضح لكم القراءة أكثر. أرى بأن هذا الشريك يعني البعض منكم يشعر ببرودة تجاهك. سبب هذه البرودة هي كما قلت سحر التفريق. أرى بأنه لا يحاول التفكير في اتخاذ خطوة معك، وسبب البرودة التي كما قلت سبب البرودة هي سحر التفريق الذي هو بينكم. إذا كان العلاج لهذا السحر يعني وإذا كان هناك علاج سوف يتم الرجوع بينك وبين الحبيب
وهذه هي قراءتك يا أصحاب برج الحوت. أتمنى أن ينال إعجابكم هذا الفيديو، أتمنى أن تعملوا لايك على الفيديو، ومع السلامة.